السلام عليكم خوتي خواتاتي كديري، لاباس عليكم؟ صحيح لاباس، اموركم هانيه؟ نتمنى لكم شعرات تكونوا في احسن الاحوال. غير تعشيت درتي واحد لالا واحد طويجين، كنا انا ونزهه مع الصبح عيطت عليا نزهه تقريبا مع ديك مع ديك ال 11 11 ونص 12، قالت لي واش غادي تمشي للحمام؟ حداش اليوم الخميس كيكون الحمام، كيكون الحمام حال من الوحده حتى العشرة تاع الليل، حمام بلجيكي ولكن على الطريقة المغربية ديال الحمام ديال ستاد انتويربر. كاع الناس بزاف كيسألوني عليه، حمام ديال ستاد انتويربر فيه جاكوزي، الا بغيتي تدخلي الجاكوزي كتخلصي على اساس غادي تمشي للجاكوزي، الا بغيتي حمام مغربي كتخلصي على اساس حمام مغربي، الا بغيتي لابيسين كتخلصي على اساس لابيسين. هو كبير داكشي ديال ستاد ديال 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 المدينة ديال الدولة. حنايا كنفضلوا نمشيو للحمام المغربي. مشيت لي انايا غير تقريبا شي 15 يوم هاد، مشيت لي انا ونزهه قبل ما نديروا العرس وهادشي، قبل ما يكون هادشي مشينا لي انا ونزهه، مشيت انا الاولاد تبعتني نزهه. المهم ما كاين قول ما نقول ليكش، حمام مغربي ديال بصح على حقه وطريقه. ادي معاك الحنه، ادي معاك الغاسول، ادي معاك الصابون البلدي، ادي معاك الخرقه، ادي معاك جميع الصوالح اللي كديهم في المغرب في الحمام تاع المغرب، ديهم معاك كيف ما بغيتي. ولما تبارك الله عيكبكب وحكي ودخلي لك الصاونه وتسخني سخني عضيماتك على حقهم وطريقهم. المهم مشينا اللي قلت لك 15 يوم هادي باش مشينا، خليت ساميه عند باها وقلت لي انا غادي للحمام، راه 9 شهور ديال الحماله عمرني ما شفتو، راني وليت حالتي حاله الحمام هو اللي كيبرد الغدي. صافي مشيت، جيت انا قبل ما نزل نزل خليتها تما، جيت قبل منها. ايوا جيت اليوم الثاني، عيطت عليا اليوم الخميس، عيطت عليا قالت لي واش غادي نمشي للحمام؟ قلت لها شوفي غادي نشوف مع عبد الرزاق لا بغا يشد لي الدراري، الا كان جالس يشد لي الدراري. ايوا هي اليوم ما قالش عبد الرزاق، ما مساليش، ما قالش، ما شدهمش ليا. هي مشات لالا الحمام، تحمحمت ليها مع راسها هم حيمه فعلا تاركه من بعد هذاك هذاك العرس اللي درنا تبارك الله، وداك الشيء وداك الصعودات وداك الشيء. يا وانا عند السيدي مشات تحمحمت ليها مع راساتها، عيطت ليا قبيله في الواتساب، لقى تبان ليا دايره الفولا دايره الزيف حياتي دي خارجه من الحمام وهكا وجهها ينور محمحمه لعم سيدي. يا وانا ما مشيتش، ملي ما مشيتش قلت اش ندير راسي، ندير شي طواجين. درت طاجين تبارك الله ديال اللحم بالبرقوق واللوز من الفوق والجنجال والجنجلان فوق من البرقوق، جا واحد الطاجين حليل له عليه على مزينات تبارك الله. تعشينا به انا عبد الرزاق وياسين، لالا ساميه حقها في الجنه، عقوزتي حتى هي المساعده ديالها دايره لها حتى هي اليوم، دايره لها حتى هي نفس القضيه. انا شفتها فيها وقلت انا نمشي نصوب بحال، شفت المساعده ديالها حلت لما كتكون المساعده ديال عقوزتي هنا، كنبقاو كتكون المساعده ديال عقوزتي كتجي مع الوحده ما كتسالي حتى ديك الخمسه، كنهبط عندها كنبقاو جالسين انا وعبد الرزاق، ومره يكون عبد الرزاق مره ما يكونش بحال هكا، نكون جالسه انا وياه كتجي نزهه حتى هي مع مرتين كانت جالسه بحال هكا، نعمرو حتى مع عقوزتي وناكلو ونشربو وكرواسه ونبقاو نتهاودو. هذيك السيده هذيك المساعده فاتحه الله يعمرها دار درويشة ظريفة، كنجلسو معاها ناكلو نشربو نعمرو براري تاع اتاي كرواسان مسمن، هادي نبقاو نتهاودو نبقاو بحال خوتنا. بعدين على الاقل تلاقيت مع شي وحده هنا في الدار نتوانس انا وياها ونتهاود انا وياها وما نخليوش وعقوزتي تاهي. ايوا بقينا جالسين، انا بقيت جالسه معاها حتى لديك الخمسه تاع العشيه، هي مع الخمسه كتمشي حتى هي دارت عقوزتي دارت لها اللحم بالبرقوق وانا نشوفها. ايوا مشيت حتى انا جبت البرقوق وجيت مع الخمسة تاع العشية درته في الطاجين طاب على حقه وطريقه وصافي. ايوا نعم سيدي عقوزتي راه تعشات هي بالبرقوق وداكشي، تعرفي طيب ليها على قد حالها، على قد حالها طيب لها توصيل زوين عندك غزال كل مرة واش داكشي طياب مغربي اصيل على حقه وطريقه. انا حتى انا قلت لها نمشي ندير داكشي نفس القضية اللي درتي، ما كان انتم اللي تاكلوا البرقوق واللحم، حتى انا نمشي ناكل. ايوا جبت اللحم
وطيبت لك العم سيدي برقوق واللحم واللوز محمر مقلي، وفوق منه الججلان تعشينا عبد الرزاق حبط هو وياسين، ياسين مسكر نعس. وانا شنو قلت ونتهاود انا وحبابي، هادشي علاش قلت هاد الهضره جات على قبل فينا هي نزهه اختي. ربي ما توق... ما تبقاش تخرجي بديك الشحكاكه، راسك عريان مره تخطي مره تداري. ودي عليا انا ولا ودي عليا انا تسطاي، راني قلتها لك الف مره حبيبتي، قلت لك انا راه ما دايراش الزيف، انا راني ما دايراش الزيف على حق وطريق، نهار اللي يهديني ربي، نهار اللي يهديني ربي وندير الزيف راني نديرو بالمعقول، نديرو بالمعقول. وما حدني هاد الساعه باقا ما درتش الزيف، الله يهدينا راني ما دايرش الزيف. كاين شي وحده كيكونوا في القناه ديالك يعلقوا، ومره ديري الزيف مره ما دير، انا ما دايرش الزيف، ولا كندير الزيف راني غادي نديرو في مره، ما غاديش تشوفي، ما تشوفيش راء شعري، ما تشوفيش درعاني، ما غادي تشوفي حتى شي حاجه مني، غادي ندير الزيف ديال بصح اللي قال عليه الله سبحانه وتعالى. هاد الساعه راني باقا ما درتش الزيف، باقا ما درتش الزيف، راه كنقولها ونعاودها، ولا ديتي عليك الحماق، راه نهار اللي كيكون البرد انا راه كندير الزيف على قبل الجو، على قود الجو، كان الجو داير برد ندير الزيف، ما كان الجو ثاني قاصح ندير الطاقيه، كان الصهد نعري شعري، واحد النهار شعري ما مشنتف وطالع السماء ندير ليه الزيف باش نسترو، مره شعري مصوب ومقاد نبيكن شعري، مره يعني كاين الصهد بزاف بزاف نخرج بسليب هكا، عادي عندي انا هادشي راه عادي الحمد لله، راجلي ما كيقول لي حتى شي حاجه، انا كنعرف شنو كندير، كنلبس داكشي اللي بغيت، راه ما يجيش. راني نقول لكم اخوتي انا راني ما كنتسيرش، انا راني ما كنتسيرش، سمعتوني نقبل منك النصيحه، نقبل من عندك النقد البناء، اييه تقول لي الله يهديك، نقول لك الله يهديني، قول لي ديري الزيف اختي، نقول لك شكرا لك اختي الله يهدينا، باش تفرضي عليا تقول لي خاصك ديري الزيف راني ما نسمعش هضرتك. وراه هذا هو المشكل، نهار اللي ندير الزيف الحبال، نهار اللي ندير الزيف راه غنديرو على حق وطريق وصافي، ونعرف راه حنا كنعرفو الزيف شنو راه، حنا ماشي جايين من تحت الارض، ما كنعرفو حنا الزيف، ولكن انا ما دايراش. جميله راه طلعتي طوندوس في المغرب، تيشتي اختي الميريكانيه، وهتي راني وليت عالميه صافي. اود الغربه صعيبه ماشي بحال البلاد، كون كانت في الباديه كون دارت النقاب ماشي الزيف. لا اختي كذب عليك الكاذب، اختي دنيا كذب عليك الكذاب، حنا خوتنا ولا تربينا ولا كبرنا في شي حاجه سميتها الغصب، اولا شي حاجه سميتها ديريه ولا نقطع لك الراس، اولا ديريه ولا نفعل لك حله. حنا الحمد لله كنقولوها ديما كنعاودوها، كنقول لكم حنا ما عندناش عقد نفسيه من الطفوله ديالنا، كنقولها وكنكررها، حنا كبرنا ما عندناش عقد نفسيه، كبرنا ايتامة، اه ربما تمسكنا وانا باقا صغيره، ولكن تهلاو فينا خوتنا، تهلات فينا اميمتنا، وتهلاو فينا جدودنا، وتهلاو فينا عمامنا، وتهلاو فينا اخواننا، ما عندناش حسن عقد نفسيه في حياتنا، عشنا كأي الاطفال، عشنا. انا نقول لكم واحد الحاجه وديروها في بالكم، اقسم بالله العلي العظيم الى الطفوله ديالي احسن حياه دوزتها هي الطفوله ديالي، شتي ملي تزوجتو ليا كانوا عندي مشاكل على قبل ما نتزوج، وديروا هذه في بالكم، قبل ما نتزوج كنت في دارنا مع خوتي مع امي، كنت في واحد الامان كبير، كنت في واحد الحب كبير، كنت في واحد الحضن كبير، إن فوا تزوجت ركبتني السوسة، ركبوني الوراق، ركبتني بلجيكا، ركبني الهم الكحل، ركبوني الولاد، ركبتني المشاكل ديال الولاد، ما الولاد ولدي ما تولدي، ولد طيح ولد طيح ولد طيح، ركبتني تاني السوسة كتدخل ليا في الأمور ديال الوراق ديالي، كتبرك كتمشي تريكلامي بيا، كتحط عليا الكذوب، كتفعل كترك، وقفت ليا في الوراق ديالي، طحت مع بلجيكا ندفع ليها وترفض ليا، ندفع ليها وترفض ليا، ندفع ليها وترفض ليا. اما من قبل ما نتزوج اقسم بالله اللي كنت عايشه واحد الحنان كبير، واحد الحب كبير، واحد الحضن كبير، واحد الامان كبير،
راه عندي تبارك الله كانوا عندي ربعه الخوت، الساروت ما عندناش في الدار، باش تفهموا واحد الامان كان عندنا كبير وواحد الامن كان عندنا كبير. الساروت ما عندناش في الدار، الساروت ما كنديروش في الدار، ما كاينش شي واحد اللي قرب لينا، ما كاينش شي واحد اللي كيمسنا، ما كاينش شي واحد اللي كيطيح بينا نهائيا. خوتنا كانوا تعرفوا تبارك الله، الراجل قال لك الراجل ديري غير كيقول لك بان الراجل غير بلغتو على الباب رهيبه، سمعتون؟ غير البلغه ديالو على الباب رهيبه. حنا خوتنا كانوا تبارك الله ما كاينش اللي كيقرب لينا، ما كاينش اللي كيمسنا، ما كاينش اللي كيتهجم علينا، ما كاين. الحمد لله عشنا واحد الطفوله في امان الله وحفظه، في واحد الحضن وواحد الامان وواحد انفا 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 تزوج وقعوا مشاكل، الحمد لله المشاكل ما كانوش من عند الراجل ديالي، كنحمدو وكنشكرو، هو الراجل ديالي ود الناس، ما عذبنيش، ما نقصش مني، ما ضربنيش، ما تعداش عليا، ما دار ليا حتى شي حاجه. عبد الرزاق ما كتجي منو حتى شي حاجه خايبه، الوراق ما تصاوبوش حيت وقعوا مشاكل كأي الناس، رفضوا لينا الزواج وبقينا معاه بشويه بشويه، وصابر معايا وصبرت معاه وصابر معايا وصبرت معاه حتى صوبنا الوريقات الحمد لله. تا جيت هنايا ورات ما عاودت لك وما عاودت لك وما عاودت لكم شحال مره، والحمد لله تسترت الارض الامور ودرت الوريقات ديالي. الوليدات كان فيهم مشاكل انا وكيطيح ليا وكيعاود ربي رزقني بجوج وليدات، حمدت الله غير الصبر، غير الصبر اللي دايره الحجاب راه ملتزمه بالحجاب، والله يهدينا الله يهدينا، هادشي اللي كنقول الله يهدينا. الحجاب انا ماشي ضد الحجاب، انا الحجاب النهار اللي نديرو انا فرحه كبيره عندي، وهادو اللي كيقولين انا ديروا الحجاب ما فيها حتى عيب، ما قلتو حتى شي عيب، ما قلتو حتى شي عيب، بغيتو نعاكو الخير.